السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل المربع الجميل السهل البسيط لتكوين مفرش سرير أو بطانية بيبي أو شال مستطيل. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. مفرشنا بستخدم فيه الألوان الأبيض والأحمر أو الأحمر والنبيتي. داخلين على فترة رأس السنة وانتوا عارفين طبعا لبس بابا نويل بيكون باللون الاحمر والابيض، فحابه طبعا البنات اللي كانوا طالبين مني مفرش سرير الكريسماس نطبق معاهم اكتر من فكره، ودي اول افكارنا طبعا لمفارش الكريسماس. اتمنى يا رب تكون سهله وبسيطه عليكم. ببتدي اشتغل بخيط صوف متوسط السمك، وعلى فكره هو مش شرط يعني للكريسماس، هو احنا بنشتغله بس باللون الابيض والاحمر عشان البنات اللي طلبوه مني، لكن احنا ممكن نطبقها باي الوان. على فكره بنات بتكون وحده جميله وسهله وحلوه جدا. هستخدم خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. ببتدي في البدايه اكون 6 سلاسل، بسيب مسافه من الخيط واكون عقده بدايه في الاول. بلف الخيط حلقه على الهواء، بدخل داخل الحلقه الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. عشان ابتدي اكون السلاسل بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. بلف خيط واخرج منها 1 2 3 4 5 6. هسيب اخر 5 سلاسل واروح لاول سلسلة في الحلقة الامامية، بدخل اسحب الخيط واخرج منها من الحلقة الموجودة عندي على الابرة. خيط البداية بخليه معايا في ظهر السلاسل وابتدي اشتغل. داخل السلاسل ببتدي اشتغل 8 غرزة كلاستر او غرزة عنقود. هبتدي ارتفع سلسلتين وهعتبرهم بس مجرد ارتفاع، وبعد كده ابتدي اشتغل اول غرزة عنقود او غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلفة. ازاي بنشتغلها؟ بيكون عندي على الابره حلقة، بلف لفة واحدة بيكون معايا كده حلقتين، كأني هشتغل غرزة عمود بلفة بس بشتغله لغاية نصه. بدخل اسحب الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين العمود، بلف الخيط واخرج من حلقتين الباقيين. تمام؟ لا، هسيب الحلقه الاخيره دي مش هخرج منها. تاني مره بلف الخيط، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي بردك الحلقه الاخيره ده تاني عمود اهو. الحلقه الاساسيه دي مجرد حلقه اساسيه، لكن دول الاعمده اللي انا اشتغلتها. هلف الخيط تالت مره، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقه الاخيره. كده بيكون عندي 1 2 3، دول التلات اعمده اللي اشتغلتهم لغايه نصهم، والحلقه الاساسيه هلف الخيط واخرج من 3. اتبقوا الاتنين، الحلقه اللي طلعت بيها والحلقه الاساسيه هلف الخيط واخرج منها. كده بكون اشتغلت غرزة كلاستر. بعد كده هرتفع سلسلتين 1 2، وارجع تاني اكون غرزة كلاستر تانية 1 2 3. اول ما يوصل معايا عدد الحلقات على الابرة 4، الف الخيط واخرج من 3 وارجع الف الخيط واخرج من 2، سلسلتين مسافة، وبكرر دوت كمان 6 مرات بحيث يكون في النهاية معايا 8 غرز كلاستر. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بعد ما خلصت 1 2 3 4 5 6 7 8 واخدت سلسلتين، هروح لاول غرزة اشتغلتها واقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اشتغل فين يا بنات؟ مش هشتغل على غرز الكلاستر نفسها، هشتغل على السلاسل. همشي بمنزلقة كمان لغاية اول سلسلتين، وابتدي اشتغل زاوية مكونة من كلاستر 3 سلاسل كلاستر في نفس الفراغ. برتفع سلسلتين وبس، بردك هعتبرهم مجرد ارتفاع. هشتغل كلاستر كده 1 2 3، اخرج من 3 حلقات، وبعد كده الف خيط واخرج من حلقتين 1 2 3 سلسلة، وتاني في نفس الفراغ هو عشان اكون زاوية بكون غرزة كلاستر تانية مكونة من 3 عمود بلف. كده بكون كونت اول زاوية موجودة عندي. شايفين الفراغ التاني بدخل اشتغل فيه كام؟ هشتغل فيه 3 عمود بلفة 1 2، بس المرة دي لغاية اخرهم يعني العمود كامل 3. الفراغ اللي جاي زاوية يعني فيه كلاستر 3 سلاسل كلاستر 1 2 3، واقفل غرزة الكلاستر 1 2 3، كمان مرة في نفس الفراغ كلاستر تانية، بالشكل ده زي ما احنا شايفين. اي قابلني الفراغ اللي جاي بشتغل فيه 3 عمود بلفة كاملين 1 2 3، وبكرر دوت لغاية ما بوصل الى نهاية السطر.
ان فراغ بشتغل فيه زاوية وفراغ بشتغل فيه 3 عمود، فراغ بشتغل فيه زاوية وفراغ بشتغل فيه 3 عمود، لكن الزاوية بتكون بغرز الكلاستر، اما ال3 عمود فبيكونوا 3 عمود كاملين. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بعد ما اشتغلت اخر 3 عمود في الفراغ الاخير بروح لاول غرزة كلاستر وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة. هبتدي بقى اغير اللون للون السطر الاخير، وهو ده اللي بنجمع بيه المفرش كله في النهاية. اللون الاحمر النبيتي، الالوان دي بتكون حلوة جدا لمحب الاحمرات طبعا. بدخل لغاية الزاوية وابتدي اشتغل ايه يا بنات. بصوا في الزاوية بشتغل كلاستر 3 سلاسل كلاستر. بعد كده هنروح نشتغل على الفراغات اللي هي ما بين الزاوية تحت والمكان اللي راح اشتغل فيه. هرتفع 1 2 وزي ما احنا اتفقنا مع بعض من البداية بعتبره مجرد سلاسل ارتفاع. كلاستر 1 2 3، نقفل اول غرزة كلاستر 3 سلسلة وكمان كلاستر مرة تانية. عفوا سامحوني يا بنات بس الحساسية، بكون والله بعذبكم معايا. زي ما احنا شايفين اشتغلت كلاستر 3 سلاسل كلاستر. هيقابلني بقى هنا ايه يا بنات زي ما احنا شايفين. بصوا في الوحدة الاولى عندي هنا انا ما اشتغلتش على الكلاستر نفسها، انا رحت للفراغ اللي ما بين الكلاستر والتلاتة عمود واشتغلت 2 عمود بلفة. هلف الخيط بسيب الكلاستر وبروح بقى في الفراغ ده اللي ما بين الكلاستر والتلاتة عمود بشتغل 2 عمود بلفة. 1 2، وفوق التلاتة عمود هشتغل 3 عمود بلفة فوق الحرف الفي بشكل طبيعي. 1، وطبعا الخيط دوت بخليه معايا لغايه ما اخلص السطر كله، وبعد كده ببتدي اقصه، اسيب منه 10 سنتي واقصه، وبعد كده انضف ابره التنظيف. عمود عمود عمود. قبل ما اروح اشتغل الزاويه التانية ما بين التلاتة عمود والكلاستر بروح اشتغل هنا في الفراغ نفسه من تحت 2 عمود بلفه. 1 كمان مره 2. هنا ببتدي تاني اكرر بقى زاويه زي دي عفوا، زاويه مكونه من كلاستر 1 2 3 عمود 3 سلسلة كلاستر مكونة من 3 عمود 3 4 حلقات بلف الخيط واخرج من 3 بقوا 2 بلف الخيط واخرج منه، وارجع تاني اكرر بقى نفس اللي انا عملته في الجانب دوت، ان ما بين الكلاستر والتلاتة عمود بدخل في الفراغ دوت اهو اللي ما بينهم. مفيش بصوا مش حرف في ولا حاجه، دي الكلاستر اهي حرف الفي ليها ماليش علاقه بيه، وده حرف الفي للعمود الاول. هنا بقى في فراغ ما بين ده وده بدخل اشتغل 2 عمود بلفه. 1 2، وفوق التلاتة عمود 3 عمود. 1 2 3، والفراغ اللي ما بين التلاتة عمود والكلاستر 2 عمود بلفه. 1 2، وبكمل تاني يا بنات زي ما احنا شايفين كلاستر 3 سلاسل كلاستر في الفراغ 2 عمود، وفوق التلاتة عمود 3 عمود، وفي الفراغ اللي بعدهم 2 عمود، وهكذا حتى نصل الى نهاية السطر. وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين، على فكرة هي باللون الابيض والاحمر بتكون احلى من النبيتي زي ما احنا شايفينها، واحدة جميلة جدا مميزة وسهلة في نفس الوقت. بعد ما اشتغلت في اخر فراغ موجود عندي هنا لما بين الاعمدة والكلاستر 2 عمود بلفة، بروح بقى بعد كده فوق اول غرزة كلاستر اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلق، بسحب الخيط واخرج واسيب 10 سنتي، وبعد كده ببتدي انضف. طريقة التشبيك بتكون باستخدام غرزة المنزلقة. لما باجي اشبك بغرزة المنزلقة بجيب وش الشغل على وش الشغل وابتدي اشبك على الظهر، يعني انا بشبك على خلف الشغل زي ما احنا شايفين. قاعدة المفرش كلها بتكون باللون الاحمر او باي لون انت تفضليه، واللون اللي في الداخل بيكون اللون الابيض. بدخل تحت الزاويتين اسحب، بعمل عقدة بداية واسحب الحلقة دي من تحتهم، برتفع سلسلة بس لمجرد ان هي تمكنني ان انا ابتدي اشبك الوحدات بتاعتي. لما باجي اشتغل يا بنات بصوا بيكون عندي تحت حرف الفي في حلقة امامية وحلقة خلفية لكل ايه غرزة من الغرز دي. في المربع اللي قصادي بدخل في الحلقة الامامية، والمربع اللي الناحية التانية اهو بدخل في الحلقة الخلفية. فرونت لوب مع باك لوب، اسحب الخيط واخرج من الحلقتين ومن الحلقة اللي عندي على الابرة، ارجع الغرزة اللي بعدها امامي، في المربع اللي قصادي امامي والمربع اللي ورا خلفي.
بسحب غرزة منزلقة من الحلقات كلها، امامي مع خلفي واسحب بمنزلقة. معايا حلقة، بدخل في الحلقة الامامية مع الحلقة الخلفية للمربع اللي في الخلف، اسحب الخيط واخرج من الحلقتين ومن الحلقة اللي عندي على الابرة، وبفضل امشي على الخط طبعا كله لغاية ما اوصل للنهاية. بترصصي كل يعني خطين بطول المفرش كله، وتشبكي بالطول مرة واحدة وترجعي تشبكي بالعرض مرة واحدة برضو لغاية ما وصلنا للزاوية. بدخل بردك اخد فيها منزلق واسحب الخيط بالشكل ده. لما بنيجي طبعا نعدل شغلنا بيكون ده شكل او نتيجة التشبيك. النتيجة دي على فكرة دايما بفضل التشبيك بغرزة المنزلقة لان بتكون ناعمة مفيش فيها اي بروز وشكلها حلو زي ما احنا شايفين. دي كانت فكرة الفيديو بتاعنا النهاردة، مفرش الكريسماس او فكرة من افكار مفرش الكريسماس. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من ويا. وكمان تنسوش تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.